السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم سنتعرف على كيفية صناعة القلم لكتابة الخط العربي الخاص بالخط المغربي بأنواعها شتى أنواعها. كما ترون هنا هذا القلم تم قصه بزاوية مائلة خاص بالخطوط المشرقية مثل خط الثلث، النسخ، الرقعة والديواني والنستعليق والفارسي إلى غير ذلك. تكون مائلة نوعا ما، فتكون مائلة ومقطوعة بزاوية مائلة حيث تعطي شكل الحرف ثخين في الناحية ورفيع من ناحية أخرى. أما بالنسبة للأقلام المغربية فتكون مدببة وحادة قليلا في الأمام مثل هذه الأمثلة. فلتجهيزها القلم نحتاج إلى قطعة قصب تكون نوعا ما كبيرة، لأننا سنقص قطعة منها، فنأخذ شريحة منها ثم نأخذ قياس هذا القياس تقريبا طول 2 سنتي، ثم نبدأ ببري القلم من الناحيتان، الناحية اليمنى واليسرى. نضع الأصبع هنا ثم ندفع بهذه الطريقة إلى أن نصنع شكل مدبب. فيه مسكة أخرى كذلك يقوم ببري القلم خطاطون آخرون بهذه الطريقة، لكنها بالنسبة لي هي نوعا ما خطيرة، لعل المشرط أو السكين ينزلق على اليد ويجرح اليد، ولذلك أنا أحبذ هذه الطريقة. كما أنوه وأذكر عند بري القلم يجب أن لا يكون بجانبك أي أطفال، لأن هذه الشظايا تتطاير في كل مكان كما ترون، والسكين كذلك حاد جدا. ننزع الآن شحمة القلم في بطن القلم، وكذلك الجوانب، إلى أن نصل إلى السماكة المرجوة، سماكة رأس القلم. على سبيل المثال هذه الأقلام بقلم رفيع وقلم سميك. كذلك مسكة اليد نزيل الحواف التي على الجانب، عندما نقصها تكون حادة وممكن تؤثر على اليد أو تتعب يد الخطاط. يمكن أن نلفها في الأمام عند مسكة الأصابع بالخيوط حتى تصير نوعا ما دائرية، أو كذلك نستطيع أن نلف عليها شريط لاصق، شريط الورقي أو شريط بلاستيكي. ننزع هنا كذلك في الأخير كي نجعله نوعا ما دائري. يمكن كذلك استخدام الطرف الآخر للقلم كي لا يكون عندنا قلمان، واحد كبير للكتابة والثاني للتشكيل على سبيل المثال. الآن نضع له ساقية كي يتجمع الحبر ويسيل منه عندما يغمس في الحبر، وكذلك يمكن أن نضع له زي الحفرة أو خزان يتجمع فيه الحبر نوعا ما، ثم يستمر في الساقية إلى رأس القلم بهذه الطريقة. ثم نبري قليلا حتى يكون جاهز، ثم نأخذ قطعة صنفرة ونقوم بتدويرها على قصبة على سبيل المثال، ثم نقوم ببريه حتى تتلاشى هذه الأطراف الزائدة. في بعض الخطاطين كانوا يأتون بمشعل قداحة سجائر على سبيل المثال، ثم يحرق الرأس أو هذه الشوائب. من الأفضل أن نقصه على مقط، وعادة يكون من العاج أو من الزجاج. نقصه بهذه الطريقة. مرة أخرى كذلك نقوم بصنفرته
على سبيل المثال إذا أخذنا القلم المغربي يكون شكله مدبب بهذه الطريقة، وعندما نقصه يكون مستقيم، ثم نضع له ساقية ونضع له مثل الحفرة أو خزان يعني يتجمع فيه الحبر كما ذكرنا كي يتدفق الحبر. ثم بعد أن نقص هذه القصة المستقيمة نحاول أن نجعل رأسه مستديرا نوعا ما، ليس مثل الخط المشرقي المستقيم، لكن مثلا يكون مائلا بهذه الطريقة إذا قمنا بتكبير رأس القلم. إذا قمنا بتكبير الصورة. الآن نقوم بتجربة القلم، نأخذ مقلمة وندخله جيدا ونتركه يتشرب قليل من الحبر بعد الوقت، ثم نجرب به كتابة حرف الصاد. طبعا هذا الصوت يسمى بصرير القلم، وهو دلالة على أن القصة صحيحة، إذ أن القلم يلامس كل أجزائه سطح الورق. أعتقد أن القلم مقبول نوعا ما، ونستطيع أن نكتب به الخط المغربي مثل الخط المبسوط أو المجوهر أو خطوط أخرى. أتمنى أنكم قد استفدتم بهذا الفيديو، ويمكنكم أن تقوم بهذه التجربة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.